خاي ما اعرف شنو حضرت شاكو. خاي. والله حضرناك اياه على الدورة الجاية. لا، احنا انطيناكم الشاكوش مرة اللوخ للانبار وانتم ما قبلتوا بالانبار، انتم الانبار ما قبلتوا واحنا ما قبلنا، ودافعنا عن سالم بكل ما ناتي من قوة، وخيارنا كان الدكتور محمود وما متفقين على خيارنا. من شفنا اكو صعوبة حتى الدكتور حكينا للاخرين وردنا كل اللي قاعد كل شيء تعرفون كيف ما شيء، احنا كلنا ولد القراية كل ما يعرف خير. تعرفون اللي ياخذ مقابله اللي يسوي وياه كلنا تعرفون. احنا كنا في مركب واحد، ومو عيب انه كنا في مركب واحد، وقضايانا المشتركة الاساسية علينا ان نتعامل معها في سقف، لازم اكو قضايا اساسية بمجتمعنا. عملية التوازن، اشتراكنا في الحكومة، تمثيلنا، وضعنا، قضايانا، موضوع المساءلة والعدالة، قانون العفو اللي اخذناه. اقول من هذا الديوان العامر ان لا نسمح بتجزئه محافظاتنا، ونتكلم انبار، نينوى، صلاح الدين، دياله، كركوك، واهلنا بغداد وين يروحون؟ وبالحله وين يروحون؟ وبالموصل وين يروحون؟ وهلكم بسامره وبصلاح الدين وين يروحون؟ انتم عمقنا واهلنا اللي عين العالم كلها عليكم. من المعيب ان يتكلم شخص ما يصير نعطي صوت من الانبار لاي واحد من تحالف ما ينتهي الانبار، هذا الكلام مو صحيح.